العمليه اللي كنقوموا بها في دوار السكويله هي كتندرج في اطار البرنامج ديال اعاده تاهيل منطقه سيدي مومن اللي كنشرف عليه سيدنا الله ينصرو الملك محمد السادس نصره الله سنه 2007، واللي كيشمل اربعه ديال الدواوير اللي هما دوار السكويله ودوار الحامله وطومه وزرابه. بالنسبه لدوار السكويله كما كتعرفوا هو كيتواجد يعني انه كيرجع البدايه ديال الثلاثينات من القرن الماضي، واللي كيمتد على واحد المساحه ديال 22 هكتار ونصف. الاحصائيات تم اعتمادها من طرف مكتب الدراسات تيم ماروك بالتنسيق وبشراكه مع المتدخلين اللي في البرنامج اللي هما مؤسسه العمران ووزاره الاسكان والتعمير وسياسه المدينه، بالاضافه الى الاداره الترابيه المتمثله في عماله مقاطعه سيد البرنوسي والسلطات المحليه. سنه كيمونا 40 سنه، الناس الاولين اللي هما استافدوا كانوا البقاع يعني واجدين، راه عطاوهم واستافدوا راه مسكنوا، والناس اللي هما تعطلوا ما لقاوش فين يحولونا حنا، مشينا هدموا لينا ومشينا غادي نكريو حتى يجهزوا لنا البقعه ديالنا. والله ينصر سيدنا. استفدنا سيدي 84 متر كل وزاره، كاين اللي استفد عنده العائله المركبه يعني ثلاثه الحال المدنيه اربعه، كاين اللي استفد 130 متر، كاين اللي استفد 100 متر، كاين اللي استفد 110 متر، وكل واحد وشنو استفد. اللي عنده جوج حال المدنيات يعني هو ولده مجوجين ومحصي ولده قديم وعنده بابو استفد بقعه يعني 84 راه ماشي سهله. الدرويش دابا راه يخدم مليون في الشهر حياته كلها ما تلاش يدرك كتاب ما يدركهاش وكيمشي للكريدي. اما الحمد لله هذا فضل من الله.